وأنا سعيد أعلى السعادة أن أقول في هذا المجمع قبل القرار الرسمي غدا عند إخراج لوائح الدورة أن المجلس الوطني يمكنني أن أقول بإجماع تام ماشي باش يناشد المجاهد عبد العزيز بوتفليقة للاستمرار في مهمته وفي خدمة الجزائر. القاسمي محمد سعيد، سكتيزي وزو.